القصيدة. ايه، تقول عافيتي مو ذيك اللي قبل حتى انا اقول انا عافية، وعافيتي دمر هالوقت خلاها نجمه وغافيه. ليش وقت يا روح الصبر مو قلبه مات من الحزن، تيه الدرب وضيع سالفتي ذيك الدافيه. وما بي واهس للحكي ومضيع بروح البكي طفله وتناظر بس ابو تركض له ركض الحافيه. الله. هيك انا صرت بغيبتك يا البايع احضاني بولف، والله انا بس استاهلك وبعشق نيتي الصافية. يلا. كاتب عليك ايش قد صور تارسهن احساس وشعر بعيونك انا العوضت ما ردت وزن وقافيه. وشمعانك انت ويا الوقت طفاني شوقك من وقت، غرقت روحي بنص بحر وقبال سفنك طافية ما تشلمت بيهن. غرقت روحي بنص بحر وقبال سفنك طافية ما تشلبت بيهن، لان بايعني بيهن يم شخص فرهد احضانك واستحي، ظلت عيوني بلا بخت ودمع ما صافي. الله عليك. سلامتك. صح لسانك. هاي كان عن موقف. اكيد اليوم الشاعر اغلب الشعراء.